أهلا بكم أصدقائنا في حلقة جديدة من برنامج العيادة. النهاردة هنتكلم عن أعراض الإصابة بجرثومة المعدة، ولكن قبل الدخول في محتوى الحلقة برجاء الاشتراك بالقناة والإعجاب بالفيديو. أهلا بكم. جرثومة المعدة هي عبارة عن جرثومة حلزونية الشكل تتسلل إلى داخل المعدة وتستقر في غشاء المعدة المخاطي، ومع مرور الزمن تسبب هذه الجرثومة إلى التهاب وتدمير الخلايا التي تتواجد في بطانة المعدة أو الأجزاء العليا من الأمعاء الدقيقة، وفي بعض الحالات يمكن أن تسبب سرطانا في المعدة. وهذه الجرثومة شائعة جدا ومنتشرة، حيث أن نسبة الإصابة بها عالميا تصل إلى 50%، وتعتبر هذه الجرثومة من أكثر الأسباب التي تؤدي إلى نشوء قرحة المعدة. كما قد تؤدي الإصابة بجرثومة المعدة إلى نقص في امتصاص عناصر غذائية مهمة مثل حمض الفوليك وفيتامين B12. والأسباب التي تؤدي إلى انتشار وإصابة الإنسان بجرثومة المعدة غير معروفة تماما، إلا أن الجرثومة تنتقل غالبا للإنسان عن طريق اللعاب، حيث من السهل انتقال العدوى بين أفراد الأسرة الواحدة إذا كان أحد أفرادها مصابا بجرثومة المعدة، أو عن طريق البراز خاصة عند الأطفال. فلذلك يجب الانتباه إلى غسل اليدين بعد استخدام المراحيض العامة والاهتمام بالنظافة الشخصية. كما يمكن الإصابة بجرثومة المعدة بواسطة الماء أو الطعام الملوث. أما عن الأشخاص الأكثر عرضة للإصابة بجرثومة المعدة، فبشكل عام الأطفال هم الأكثر عرضة للإصابة، وذلك لتناولهم الطعام أيا كان مصدره، ولافتقارهم معرفة سبب أهمية غسل أيديهم بعد استعمال المراحيض. كما أن البيئة المحيطة بالإنسان لها أهمية أيضا تساهم بالإصابة بجرثومة المعدة، وذلك للأسباب الآتية. أولا، الأفراد في الدول النامية أكثر عرضة للإصابة بجرثومة المعدة من الأفراد في الدول المتقدمة، وذلك يعود لطرق التطهير والنظافة العامة. ثانيا، مشاركة الأغراض الشخصية مع الأشخاص المصابين بجرثومة المعدة. وأخيرا، العيش في أماكن مكتظة بالسكان أو التي تفتقر إلى إمدادات مائية نظيفة. أما عن الأعراض التي تظهر على المصاب بجرثومة المعدة، ففي العادة لا تظهر لدى أغلب الأشخاص المصابين بجرثومة المعدة أي أعراض، ولكن عندما يصاب الإنسان بقرحة المعدة أو التهاب المعدة قد يعاني من أحد الأعراض التالية. أولا، كثرة التجشؤ. ثانيا، الانتفاخ. ثالثا، الشعور بالغثيان. رابعا، الشعور بآلام وانزعاج في المنطقة العليا من البطن. وأخيرا، الشعور بالتخمة بعد تناول كميات صغيرة من الطعام. ولكن قد تتطور هذه الأعراض وتصبح مشكلة حقيقية تستلزم مراجعة الطبيب، لأن الأعراض الآتية قد تدل على وجود التهابات شديدة في المعدة والاثنى عشر. ومراحل تطور هذه الأعراض: أولا، شعور المريض بحموضة شديدة وحرقة في منطقة الحنجرة أو المريء. ثانيا، الغثيان والتقيؤ بشكل أشد مع احتمالية التقيؤ المصاحب للدم. ثالثا، البراز الغامق الذي يشبه مادة القطران بسبب النزيف من التقرحات. رابعا، الإرهاق وفقدان الوزن غير المبرر. خامسا، فقر الدم وفقدان الشهية. سادسا، رائحة النفس السيئة. سابعا، الإسهال وتساقط الشعر. أما عن علاج جرثومة المعدة، فغالبا ما يتم وصف مضادين حيويين معا للأشخاص المصابين بجرثومة المعدة، وذلك لمنع مقاومة البكتيريا لأحد المضادين الحيويين. وفي نهاية حلقتنا نتمنى لكم دوام الصحة والعافية، ولا تنسوا الاشتراك بالقناة والإعجاب بالفيديو وترك آرائكم في التعليقات.